سلام الناس الكل، كالعادة قبل ما نبداو كل شيء نصليو على النبي الناس الكل مع بعضنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم partie 2 من انت تختار. اللهم صل وسلم. اليوم صلي على النبي تربح. صلي على النبي تربح. شبيك؟ سلام. يا ودي شيء يرحم بوك. سلام. اتفضل. تعرفني؟ هيا عاد هيا عاد سايب. حكم معناتها نحوم الكل مناظر فهمتني يبرز ياك يسكي بيه. اليوم partie 2 من انت تختار. اليوم باش نمشيو نهبلوا العباد اللي مش فاهم الحكاية. برشا عباد كتبونا برشا احكام باش نعملوهم، ونحن باش نمشيو للعباد باش يختارونا هما حكم ونحن باش ننفذوه، باش يختارونا حكم ونحن باش ننفذوه. برا السلام عليكم. اليوم باش يختار لنا الحاج حكم وربي يستر. حاجات انا بويك مازال مازال شباب انا حياتي نهدوا. ان شاء الله تحل. هاي برا تختار لنا حكم. الله يبارك ان شاء الله عذاب. ان شاء الله عدي. يرحم والديك. والدينا والديك. ثلاثة. يدي واحدة ذيك شوف يقول لي كثر المعلم. لا في pharmacie وكل يعطيك شنو الدواء على شنو، على نبيه ولا شنو؟ على نبيح. على نبيه. يبدا ينبح. هب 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 هب. بالله سامحني، ما لقاش عندك دواء نتاع نبيح؟ تاع نبيح؟ معناتها كلب ينبح برشا؟ لا لا عبد عبد. شنو؟ عبد تبدا قاعد تولي تنبح. ما لقيتش طبيب، قالوا لي امشي سيدي ثابت. لا مقابل كارفور تاع هنا دكتور كمون مقابل كمون. اي كمون، دكتور كمون. كمون شنو؟ اسمه محمد كمون طبيب شارع لندن. محمد كمون كارفور اللي على كياس. حاب نقيد لك اسمه. هيا وما تعرفش حاجة معناها؟ لا هو يولي يعطيك اللي لا معناتها نشوف مناش شنو السبب. قالوا لي يمشي سيدي ثابت يعني. ما تمشيش سيدي ثابت، تمشي وين ما تشوفوليش حاجة كما قال لك امشي له طبيب. ما bizarre. والله ما نعرفش. ان شاء الله مرة بعينكم. هاي سلام. هاي نرجع لهم شوي شوي نحن. نرجع لهم. اما كايني سمعتك تضحك علي. نضحك هو فما حاجة بكاميرا كاشي. والله كاميرا كاشي. عسلامة. ما يصيرش تهز ورقة تكر عليا باش نعملها. ما يصيرش. تحب تشوف معاك تحرميش امان. For example, you can take selfies with the dumb people without they accepting in next video. هاي تيتانا تيتانا مكتوب عليه لا يحفظك ولا لا يحفظك. شبيك؟ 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 ايش تعمل؟ يا طه You YouTuber YouTuber. فضحتني. تنجم تمشي لواحد تمد له فلوس على اساس هو لحام بعثوك ليه. صلي على النبي بوشوشه يا امي بوشوشه. السلام عليكم. بابا شو عملت لي في اعتقادي؟ شو عملت؟ انت ولا هو اللي كلمتك؟ انت ما قلتيش يا ودي. شو عملت لي في القاضي؟ مش القاضي يا ودي. مش قلت لك جيب لي طرف بابا تنمد لك؟ ودي شنو هو الطرف ودي يعجبكش؟ تمد لنا بابا هاك الطرف اللي ثبت روحك يا صاحبي، ايش بيك يا ودي يعجبكش؟ ثبت روحك يا ودي بيس بركة ودي. طرف ب 10000 قلت لك ليش جيب ب 10000 ولا ب 20000؟ ثبت روحك يا ودي ايش بيك؟ ما جبتليش بابا. يا اخي اذا كان قول لي كان مراقب قول لي صاحبي تو ما يعجبكش اسمع. قول لي كان شكون فيكم انت بواز ما تحكي كيف؟ ودي ايش بيك يا ودي يعجبكش مع من تحكي انت بصح؟ ماكش انت؟ ودي خاطيني ما يعجبكش يا ودي ثبت روحك. شكون مالا معلم؟ يدي قلت لك اللي كنتي صاحب، شو اسمك انت سما؟ ايمن. ايمن ليه ماكش ايمن؟ ماكش ايمن. واش اسمك؟ كلمتك صاحبي قلت لك جيب لي طرف صاحبي يمشي لي في ال sachet هذيك. ثبت روحك صاحبي. في ال sachet هذيك صديقي. يا سيدي شو يعجبكش؟ ايش بيك؟ ايش تحب انت صاحبي؟ ما فماش غاديك. انت ما فهمت شيء ودي يعجبكش. يدي لهني شوف لي بابا راني تحت مونك على الاخر يرحم بوك. ودي ايش بيا؟ يمشي معلم. برا برا ودي عمي برا برا. بالله برا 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 وثبت روحك. يا معلم امشي يا معلم عليك كي جيتك من بعيد برا برا. أدلك معاك بابا. caméra cachée هاك كاميرا. امشي الطفلة قولها توحشتك وابكي. الله يحفظك الله يحفظك. شقالة شقالة. اي عادي عادي عادي. السلام عليكم. عليكم. توحشتك. لاباس؟ توحشتك. ما يعجبكش زاده. بيك خويا لاباس؟ توحشتك. يعجبكش ماكش تهدني يا خويا. برا برا. ايه هذا؟ توحشتك. ça va pas؟ نمشي مالا مهدي. Please توحشتك. مريض ريبودي اوديو. توحشتك يا بنيتا. شوك تضرب صاحبي. برمشي برمشي برمشي. توحشتك. برمشي عاد برا يجي عاد هكا. برمشي بدزني هكا. امشي حانوت ملاوي وكل double chocolat بزيت هريسه. قولها. السلام عليكم. double هريسه وشوكولاته. كويس تاي بالمون. شوكولاتة شوكولاتة. هريسه وشوكولاته. هذه كح. شبيك تعجبت؟ تحكي بالرسمي والله. ليه؟ هريسه وشوكولاته يا عم ربي ما تعرف ايه؟ والله اول مرة وغسلها المغرفه ما ترجع وعليش ما هو كليونات كل واحد Normal ما هو تتشهر تولي انت تخدم في الهريسه والشوكولاته. ما يخدموهاش برشا. كاو يس. قد نضرب في الملاوي في الهريسه والشوكولاته. الله لا تبارك لك يا شيخ. عايش خويا صاحبي. اما الهريسه ماهيش حاجة ولا الشوكولاتة. الهريسه عليه؟ مش مخلطه بالماء؟ حارة حارة انا مع الشوكولاتة باش تلقاها كيف. اما بالله تفقد ال date بتاع الشوكولاتة لحظة برك. خاطر مطعم ذوق والله ناكل فيها عادي. من لوطا normalement طالع عليك. هيا هيا سيدي 2020 2021 حتى 2021 يعيشوا ناس ويموتوا ناس. والله بنين هذو. لا يا بيه عاد ما فما حاجة، هي في الهريسة هي في الشوكولاتة، خاطر انا ناكل فيها مستانس. علاش تقول لي في فمك؟ اقرا. سكر لي يا man، سكر لي وذني وفمي وخشمي وكل شيء. اقعد بشورت في الشارع تعدي في ال circulation معاك صفار. هاي اللي نحكيو عليها من قبل. امشي لطفلة هي وصاحبها وقولها فيسع ما لقيتني شكون بعد. هاي يا الولاد استناوني غادي. والله لاني مصدق، والله لاني مصدق جملة، والله لاني مصدق جملة. والله ما انت بعد السنين اللي مش والله كلام حتى هرب عليه. الطفلة ذي حبيتها من قلبي، معناها فيسا ما بعتني مشيت لغيري، قسيتها انا وياها من هنا، معناتها فيسا ما صحبتني مشيت لغيري. تضحك من بعد Action Vérité، معناتها علاقة الحب اللي بيناتي انا وياك الكل معناتها ربطتها في Action Vérité. ايش تحكي يا معلم؟ منين هي منين؟ شيني منين؟ هذيك حب حياتي، هذيك اسمعني هذيك حب حياتي، ريت حتى اسمها اسم ما نعيطلهاش بيه، نعيط لها يا حبي يا روحي عمري لين انسى اسمها ننساه، معناها في القلب هذيك في القلب. اما الله غالب الله غالب الله غالب، معناتها اللي غاضني مازلنا كي قاسيناها من لهنا تمشي تصاحب واحد اخر من هنا معناها. انا عندي حب حياتي. حب حياتك وانا مانيش حب حياتك. ما تعرفنيش نكرت فيا جمع. والله ما نكرت فيا جملة معناها. والله ربي يهديك. انا نقول لك حسبنا الله ونعم الوكيل على الايامات اللي عديتهم معاك كهو معناها. صاحبي انا ما نقول لك حتى شيء، ما تضحكش عليا صاحبي خاطرني انا ولا مش عارف. تضحكش عليا صاحبي على خاطرني انا بالرسمي معناتها نحكي، انا موجوع من ده صاحبي. اما نقول لك معناتها كيف ما نجم تعملهم معايا انا تنجم تعملهم معاك انت. تضحك عليا تضحك. حسب روحها ما تعرفنيش هي، ما نعرفش عليها شبيها معناتها. منين انا؟ هي عطيني منين انت؟ معناتها ما نحبش نعاركك انا، راهو ما نحبش، نحب لك الخير انا. خاطر كي باش نقول كذا وكذا وكذا منين وكذا مشي صدقني، هو ما يصيرش. اقعد صاحبي ما تصدقنيش، ما يصير. انا نحب لك كان الخير، اقعد مع اخوي رد بالك عليه، حطها في عينيك وكذا. وين ال groupe اللي تابعك انت؟ groupe اللي تابعني، groupe اللي تابعني. تضحك عليا معناها. والله ربي يهديك صاحبي. انت كان جيت في بلاصتي اش تعمل بالله؟ ما الطفلة حبيتها طفله حبيتها من كل قلبك معناها، في الزواج هذا في القلب. من داخل. الله غالب يا خويا. تابعك هذاك. شكون؟ هذاك caméra cachée هذيك. هذيك caméra cachée يا خويا. على اليوتيوب ما تخافش، باسي المريض ادخلوا واعملوا لنا subscribe كان هكا مريقل. الواحد اقعد مسح عليه وما تسيبلوش يده كي يحكي معاك، قول له كان سلام. السلام عليكم. سلام. لاباس؟ ça va؟ الامور باهية؟ عربي معك ربي ينجم. سلام. سلام. ça va الامور؟ الحمد لله. عرفتني؟ سلام. سلام. هاي. الحمد لله. سلام. سلام. ربي معك. هاي. OK OK. سلام. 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 هلا بيك، ماك لاباس؟ هكا هو. ربي معك. هكا هو. يسهي بيد عاد، يسهي بيد. ديما شاد ايدي وعلاش؟ سلام. سلام، هاني قلت لك سلام. وشنو انا؟ شبيك؟ سلام. امورك باهيه؟ منظم ولا ماكش منظم؟ caméra cachée. هاي السلام طول بديت هاي برا امريكا. اخر حكم. يمشي طفله قال صاحبني. يا دي شبيه يا دي. اقسم بالله ما تيحني مع البنات ولا عاودوا عاودوا. امشي لطفله قال صاحبني. بالله عاودوا مرة أخرى. امشي لطفله. عاودي فهمك وهكا هو عادي. السلام. السلام. اسمعني هاك خليت لك جمع جاوك به. اش قلت؟ صاحبني ولا؟ هاك خليت لك جمعة في يديك، مش قلت لي خلي لي جمعة؟ والله انتوما مرضى والله. برا شنو انتوما مرضى؟ اي عاد برا اختاني قلت لك. دي شنيا؟ مش قلت لك ان خلي لي جمعة في يديا قلت لك باهي؟ برا قلت لك اختاني. ما انت بعد جمعة كاملة نستنى تقول لي اختاني؟ قمت سيفة. ما انت بعد ليه نحكي بشوية يعني؟ بعد جمعة شكون فما شكون صاحبته يا اخي غيري؟ اي باش تصاحبني تو ولا؟ ودي برا اختاني، ودي معرسة انا برا اختاني. اعطيني كلمة بركة، كلمة بركة. برا ايش بيخي هبلت؟ كلمة بركة. معناها واحد باش يجي فرينا يقعد يعاني في الجبورة والمنعم. جبورة؟ بعد عشرتي الكل ونقول لك معناها تقولي جبورة؟ شو الريق هذا راهو معناها مرينا. ما اسمعني نجي نحكي معاك فدلك معاك يجي لا فدلك معاك مش بزنس فيك يا بنتي. اسمعني. شنو هذيا؟ شنو الشريط هذيا؟ امشي نصبة فريب والبس برشا قطعات فوق بعضهم ومن بعد احسب روحك امشي وكي كلمك قول له حوايجي جيت بيهم من الدار تكذب فيا معلم. اما باين المراوي اللي معانا قدام انا 500 200. هذا يشبه مريول عندي في الدار يشبه له. هذا جا عندي زوز يشبهوا لهم انا توا لابسهم معناها. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قداش منا؟ 200 بقى. 200 دينار. 200. ها؟ نعم؟ لا نعرف الراجل. هذا زاد يشبه المريول عندي في الدار. لا بعينك كمان. مريولي جيت بيه. يكذب عليك معلم. ولا يكذب عليك مريولي معلم. احكي معاه. انا يحكي معاك راني انا نخزر لك تلبس فيهم. نكذب عليك معلم. وانا نكذب عليك زاده؟ يا صاحبي قلت لك نتاعي الحوايج. يا ودي يرحم بوك، هذوما مراول نتاعي. هما يا تلبس فيهم قدام من غير ما تعمل حتى حكاية. يا ودي من غير ما تعمل حتى حكاية، هذوك مراول نتاعي يرحم بوك. حبيبي يا بابا. شو اللي مش تعملها لي تو؟ معناها سارق انا. مراولي هذوك لابسهم تلبس فيهم قدامي. الحمد لله. قلت لك يا انا قلت لي انا رافيك تلبس فيهم، ما تحكيش حتى حكاية اخرى. نكذب معناها انا باش تخرجني نحي المراول يا ودي يرحم بوك، يرحم والديك نحي المراول. باش تخرجني سارق معناها. البس اربع مراول قدامي وباقي يتكلم قدام العباد معناها. تعمل فيها انت الحكاية. قلت لك راهو مراولي. ما تحكيش معايا حتى كلمة، نحيهم المراول. يعني بي بابا ربي عينك. يا ودي المراول نتاعي يرحم بوك يرحم والديك تكلم فيك. يا بابا. يا ودي انا بابا انا بوك، نحي لي المراول لبسهم لبسهم قدامي يا راجل، انا مريض الناس كلها مرضى. ايش بيك يا معلم؟ نحي لي المراول. سارق انا ما تجيش لي المراول نتاعي اربع قدامي، وين اللغة ذي؟ ايش بيك يا معلم؟ ربي يهديك والله. يهديني يهديك، نحن من غير افلام، من غير افلام، من غير حكايات، من غير حتى حكاية باش تحكيها. نحن المراول ويرحم والديك. ولا خلصني فيهم اربع مراول. شنو معلم هكا شنو تحكي؟ قدامي الحكاية تعمل فيها، تلبس فيهم قدامي وتعمل لي مراولي. ايش بيك؟ نتبلى عليك انا؟ انا خرجتني سارق انت. لا انا هو السارق. ربي يهديك معنا. يهديني ويهديك. شاركت معنا في الكاميرا الخفية. ولا مسرحية عملها لي. اسمع عملها لنا غاديك يا رب الله. غني دسي دس وامشي بجنب واحد وتبعه. دسي دس صاحبي. تبعه دسي دس. خلاص امشي الواحد وكله وقول له قدام المرأة تعملها في جماعة. شنو تعملها في جماعة. اش مرة تعملها في جماعة يا صاحبي كياس. ليه هذيا شلين تعملها صاحبي. سلام بابا. نحن شركة إحصائية خويا، بالله باش نسألكم شوية سؤال، شكون ينجم يجاوبني عليهم سؤالات؟ لا يا خويا ما عنديش فكرة. نجم باش نسألوك قداش من مرة تعملها في الجمعة؟ لا ما عنديش حتى. ما عنديش حتى. ما عندنا شيء نعملوا في الجمعة، نخدموا جمعة. أي حاجة. الجمعة كاملة كان الخدمة. في الخدمة كهو. وجماعة الخدمة قداش من مرة يعملوا في الجمعة؟ شو يعمل؟ ما نعرفش أنا، أي حاجة أعطيني معناها. شنو نعمل؟ نفيق الصباح نمشي نخدم، كملت الخدمة نروح نرقد، ما عندي شيء. نخدم من 8 ل 8، نخدم في قهوة من 8 ل 8. واللي في القهوة قداش ما تعرفش، ما عندكش فكرة؟ جملة. بالله؟ بالكل. ما تعرفش اللي في القهوة شنو يعمل في مرة في الجمعة، مرة في الشهر، أي حاجة. في العائلة ما تعرفش هكا حاجة هكا. Bon باهي لحظة بلي c'est un parachoc tendu industriel dans ce cas. وما تعرفش شنيا مثلا، ما نعرفش انا تركب في المترو قداش مرة تعملها في الجمعة تركب في المترو؟ مستحيل. شنو مستحيل؟ ما نطلعش. تطلعش متروات؟ ما نطلعش. Bon باهي. ودي يا ود عمي عشي ريتي انا في الصباح نمشي نخدم، دخلت خدمت 8 نتاع الصباح من الخدمة ما نخرجش، نخرج 8 نتاع الليل، فات الحكاية. كهو تخدم كهو. ما تعملهاش مرة في الجمعة ولا حكاية هكايا. ودي كلامي انا ما باش يفيدك بشيء يا عشير. ما هو نحن ليه مش على يفيدنا، معناتها التوانسة نوقفوا فيهم باش نعرفوا احصائيات وكل. ودي ما عنديش احصائيات عايش خويا، والشعب راني انا مواطن ما عنديش شيء. ما عندكش احصائيات؟ ما عنديش جملة، ما عنديش احصائيات. ما وين تعاوني في خدمتي ممكن. صاحبي واجي نهزك العباد تعاونك في خدمتي. إيه دي ليه انا وقفتك انت باش نوقف برشا عباد اخرين معناها. اي صاحبي انا ما كيفش تربح مني شيء معناها، يا ربي يعاونك. اقف بحذا عبد واعمل روحك اللي انت سمعنا اخويا خاطر انا ما سمعتش. اقف بحذا عبد واعمل روحك اللي انت راكبك جن. السلام عليكم. صح بالله ما تعرفش واحد قالوا لي المشير هذا يخدم حاجات كلي بليد، قالوا لي بجنبه واحد يعمل رقم. والله خويا ما عرفتش انا مش نقرا برك حول ما تعرفش تنعتني؟ حتى في مش بعد station يا ديك تجيب لي الناس اللي تقول لي ما نعرفش. والله خويا مش ما نجمش تقول لي. طيب ليه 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 طيب كيفاه؟ لحظة كيفاه باش نقص عليه؟ اجا لحظة صح لحظة. حاجته بي، لا حاجته بي، لا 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 لا. نطلع شوية راني يمشي برا الواحد في الشارع قول له يعطيك تتكيف، وكيف يمد لك تتكيف كسر له السيجار وقول له تدخين مضر بالصحة. ما تكيفش. باهي باهي باهي. والله مريك بالله يعطيني ندز انفاس صديق. ليه ليه يعطيني ما نتكيفش برشا انا بالبيت. يرحم بوك صديق عليه هكا. علاش تتكيف صديق؟ تدخين مضر بالصحة والله مش باهي. ها؟ مش باهي لك صديق، عليه تضر في روحك. شبيك كسرته السيجار؟ ها؟ شبيك كسرته السيجار؟ معليش نخليه. يا بالشعر انا واحد باش تكسره. وعليش تتكيف؟ انا ما نحبلكش المضر. انا نحب روحي ضروري صاحبي. عليه؟ اعطيني بخ ندز زوز انفاس من هذاك. لا ما عادش. ها؟ عليه؟ هكاك على الجو. عليه صديق تضر في روحك هكاك. لا على الساعة فوتني. ها؟ فوتني. ما تحبش شكون ينصحك؟ ما نحبش شكون ينصحني. عليه؟ ما نحبش. بيت لك راهو نصيحة صديقي. يرحم والديك اختاني. نجم تختاني؟ صديقي بيت لك راهو نصيحة. نجم تبعدني؟ بيت لك راهي نصيحة. يا دي ما تنصحنيش. انا sportif صاحبي ما نحبلكش. يا دي sportif ربي معاك. ما نحبلكش المضرة صديقي. يا دي انا نحب روحي ضروري. ها؟ باش تحبني اكثر من روحي؟ بالطبيعة. برا يرحم والديك ابعدني على شيء. ما نحبلكش المضرة. واحد يعلم بيها ربي. كان عيني راني ناخذ لك سيجارة. برا على صاحبي. ها؟ برا يرحم والديك. عليا صديقي كي ما تحب روحك ضروري انت. ما انت واحد ينصحك تعمل له كي. ها؟ عليه صديقي. ايش بيك؟ يا دي ما تخلينيش نغلط سلمني ايش بيك؟ عليه باش تغلط، ما انت واحد ينصح فيك. يا دي برا يرحم والديك سوق من هنا. ها؟ علاش تغلط معاه؟ واحد ينصح فيك معناها على صحتك، على حكاية باهيه معناها تنفعك انت. تو normal انت في راسك؟ ها؟ لاباس؟ normal على الاخر. بالله والله. برا على صاحبي برا برا سوق بهيمك. ما انت واحد ينصحك تقول له سوق بهيمك. لا يقول له سوق بهيمك. ها؟ علي اعطيني بين زوز لا ماكش دير. ها؟ صديق caméra cachée.